هي نفيسة المرضية، أو زي ما المصريين أطلقوا عليها نفيسة البيضة. الست دي شاركت في حكم المحروسة لأكتر من 20 سنة، ورغم إن 3 من أزواجها اتقتلوا وكان منهم الظالم المستبد، إلا إن المصريين حبوها جدا وخلدوا ذكراها في نفوس الحرافيش. مين الست دي؟ وليه المصريين حبوها؟ ومين هم أزواجها؟ وإيه حكايتها مع نابليون بونابرت اللي افتكرها بعد ما ساب المحروسة؟ ده اللي هنعرفه النهاردة. خليكم معي، أنا إيمان مطر، ودي قناة حواديت. كلمة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي. أهلا بيكم. في سنة 1743 اتولدت طفلة رائعة الجمال في منطقة أوروبا الشرقية، وهي عندها 5 سنين خطفوها عصابات النخاسة وجم بيها للقاهرة، واشترتها الست اللي كانت مشرفة على شؤون الحراملك في قصر علي بيك الكبير. وهناك اتعلمت القراية والكتابة والشعر والتعامل مع الآخرين بلباقة. مين بقى علي بيك الكبير اللي اتربت في قصره؟ هو مملوك برضه، اتخطف وهو صغير من منطقة آسيا الوسطى، وباعوا النخاسين لإبراهيم كتخدة، واحد من أمراء المماليك في مصر أيام حكم العثمانيين، وتعلم فنون القتال، وكان بيتصف بالشجاعة وما بيخافش من حد، بالإضافة أنه كان راجل داهية وسياسي كبير، وبيعرف يتصرف في الأمور الصعبة بحكمة كبيرة، وبيعرف يجيب الفلوس إزاي للوالي العثماني، وهو اللي ابتدع مصادرة الأموال، وكان بيعمل كده مع خصومه من المماليك زي ما وصف المؤرخ عبد الرحمن الجبرتي. وعشان الصفات دي اتولى منصب شيخ البلد، ومعناها حاكم مصر الفعلي. نرجع لست نفيسة البيضة اللي لما كبرت وظهر جمالها الصارخ اتجوزها علي بيك الكبير، وبنى لها قصر فخم جدا على ضفاف بركة الأزبكية، وكانت من أرقى مناطق المحروسة وقتها، وتعلمت كتير من فنون السياسة على إيده، خصوصا التصرف في المواقف الخطيرة، وده اللي زادها حكمة وذكاء فادوها على مر السنين. كان طموح علي بيك الاستقلال بحكم مصر عن العثمانيين، واستغل حربهم مع روسيا وبعت قائد جيشه محمد أبو الدهب يحارب في الحجاز وفلسطين، وأصبحت المناطق دي تحت سيطرة مصر. لكن محمد أبو الدهب قائد جنده وجوز بنته واللي اتربى تحت رعايته خانه، واتفق مع العثمانيين على قتله. وبالفعل في آخر معارك علي بيك قدر أبو الدهب إنه يتغلب عليه ويجرحه جروح شديدة، وأخدوه لبيت نفيسة البيضة عشان يتعالج، لكن مات متأثرا بجراحه سنة 1773. مؤرخين كتير قالوا إن محمد أبو الدهب ما كانش يقدر يحارب علي بيك لوحده، عشان كده اتفق مع مراد بيك اللي كان مملوك كبير ما يقلش عن علي بيك في دهائه، إنه ينضم له ويتحالف معاه ضد علي بيك مقابل إنه يجوزه نفيسة البيضة. وده اللي حصل فعلا، واتجوزت نفيسة مراد بيك واللي بقى شيخ البلد، يعني الرجل التاني بعد الوالي العثماني، واستمرت حياتهم الزوجية لمدة 20 سنة. اتجوزت نفيسة البيضة 4 مرات، منهم 3 اتقتلوا. كان أول أزواجها علي بيك، وده اللي اتقتل في حرب، وبعدين مراد بيك وده مات بالطاعون، ومن بعده اسماعيل بيك واللي كان محتسب المحروسة ووهب ليها ثروة كبيرة برضه واتقتل في إحدى المعارك، وأخيرا الأمير ذو الفقار أمير لواء الجيش واللي اتقتل أثناء صراعه مع بعض المماليك البحرية. نفيسة كانت أغنى ست في مصر، ورثت ثروة ضخمة من أزواجها، والثروة دي كانت بتشمل بيوت وقصور، ده بخلاف عملها بالتجارة، واللي كونت لحمايته جيش صغير كده من 400 مملوك وأسطول من السفن على النيل و56 جري. شغلتها بالتجارة أفادتها كتير في كيفية التعامل مع الجنسيات الأجنبية التانية، خصوصا إنها كانت بتتكلم إنجليزي وفرنساوي بطلاقة، وأنشأت وكالتها التجارية اللي عند باب زويلة، وهي تحفة معمارية، وخصصت مكان فيها لتحفيظ القرآن للأطفال وسبيل لشرب المية، وضمت الوكالة محلات لبيع السكر واللوز والبندق والسمن والبيض. كان الجزء السفلي منها لتخزين البضائع، والجزء العلوي للسكن ومبيت التجار فيها. بعد دخول الحملة الفرنسية للقاهرة سنة 1798، وعشان حالة الفوضى اللي سببتها الحرب، انتشر اللصوص في المحروسة، وكانت بيوت المماليك هي هدفهم الأول. ووقفت نفيسة البيضة مواقف نبيلة وشجاعة جدا في حماية عائلات المماليك وحماية المصريين العاديين برضو،
واستضافت نساء وأطفال وعجائز في بيتها، وكان كل اللي يقصدها ما تردوش إلا وهو مبسوط وراضي وواخد مطلبه اللي هو عايزه من فلوس أو حماية. لما استتب الأمر الفرنسيين واحتلوا المحروسة، فرضوا ضرائب كبيرة جدا على الناس، ودفعت نفيسة حوالي 1,000,000 فرنك فرنسي مقابل الاحتفاظ بممتلكاتها، ودفعت كتير من الغرامات اللي فرضها الفرنسيين على المصريين، وعشان كده حبها المصريين ووصفوها بالنبل والشجاعة والكرم. المواقف دي لفتت نظر نابليون وقادة الحملة الفرنسية ليها، وهي اتعاملت بذكاء وحكمة ودبلوماسية جديدة معاهم، وتحملت مضايقتهم ليها، وسمحت بتمريض الجنود الفرنسيين في أسرها، لأن جوزها ساعتها مراد بيك كان بيحارب الفرنسيين، وبعدين عمل معاهم اتفاقية. لما شاف نابليون سياستها معاه ومع المصريين، سعى لتوضيد معرفته بيها، وهي رحبت بكده واستضافته على العشاء في قصرها. وساعتها وكأي جنتلمان أهداها نابليون ساعة مرصعة بالألماظ، وقال لها هنفضل أصدقاء للأبد. ولما رجع فرنسا، بعت لقنصله العام هنا في مصر بيطلب منه حمايتها ورعاية أمرها، وده اللي كتبه الكاتب الفرنسي لاكروا في المذكرات اللي أملاها عليه نابليون في منفاه بجزيرة سانت هيلانا. المعاملة دي وحمايتها للمصريين خلوها هدف للعثمانيين لما رجعوا مصر، خصوصا بعد ما شافوا مساعدتها لأهالي المماليك من ظلم العثمانيين، وبعد ما اتقتل جوزها إسماعيل بيك في معركة مع المماليك البحرية، وتولى أحمد خورشيد الوالي العثماني الحكم سنة 1804، أساء معاملتها بصورة كبيرة، وطلبها يوم لمقابلته في مجلسه بالقلعة، ووجه ليها تهم كبيرة، منها تدبير ثورة ضده في مصر، وإنها استعانت بالجواري بتوعها عشان يبلغوا الناس بكده. وردت عليه هي بأن السلطان العثماني وعظماء الدولة من رجال ونساء بيعرفوها كويس ويعرفوا قدرها، حتى الفرنسيين ما لقتش منهم غير التكريم والاحترام، ووجهت ليه الاتهام بأنه لم يلتزم بسياسة سلطانه العثماني. طبعا خورشيد باشا غضب جدا وأمر بسجنها في بيت السحيمي بالجمالية، وده اللي أثار غضب عدد كبير جدا من المصريين والمماليك، وحاولوا يهربوها لكن ما عرفوش. وبعد تولي محمد علي باشا الحكم، واصل سياسة التنكيل بيها، ونزع منها كل ممتلكاتها، وسمح لها بس بالإقامة في قصرها بالأسبكية بدون مورد رزق، وده اللي خلاها تعاني من الفقر في أواخر عمرها، ورغم كده ما اشتكتش. ولما توفت سنة 1816 اندفنت جنب جوزها الأولاني علي بيك الكبير في مقابر الإمام الشافعي، واستولى محمد علي على بيتها وأهداه لواحد من أكابر دولته، وسبحان من له الدوام. تحياتي.